شغل الرأي العام هذا الأسبوع، الأمر يتعلق بمنافسة كأس الكان وانسحاب الجزائر من الكان الذي صادف هذا الأسبوع بعد الاختيار اللي قامت به الكاف، واختيار اللي يبقى صراحة مثير للجدل. ماذا يحدث في بيت موتسيبي؟ هذا الرجل الذي أتى للجزائر يعطيك un discours، يروح البلدان الاخرى يمد un discours، يزيد يروح لبلاد واحد اخر يزيد يعطي un discours، واصبح مسلسل مهازل الكاف مفضوحا. هل تاخرت الجزائر في الانسحاب من تنظيم الكان؟ رشيد عباد، الامور اصبحت ليست على ما يرام، ولو انه منذ مده على مستوى الكاف. وش رايك في الذي حدث نهاية هذا الاسبوع؟ نظن صح، هذا الاسبوع كامل يعني كل الجزائريين يتكلموا على هذا الموضو، سواء مع مواقع التواصل الاجتماعي، soit les chaînes هكذا كيما انتوما. نظن يعني واش تحب نقول لك، اليوم هاد la CAF انا نظن باللي مهازل الكاف هذه ما راهيش راح تحبس من مهزله لمهزله. اليوم هذا الكاف نظن باللي اصبحت دميه، اعتقد انها اصبحت poupée. نعم. باش تفهمني. كل ما قامت يعني به الجزائر في الاشهر الاخيرة يعني بتنظيم الشان وبتنظيم كان 1000 وقبلها العاب البحر الابيض المتوسط. المتوسط، يعني الجزائر كانت في احسن الوقت باش تدي بايدي يعني كبيرة باش تدي يعني تنظيم نهائيات كاس افريقيا. للاسف الكاف كان عندها راي واحد اخر. لا، الجزائر انسحبت، لم تكن لها الجزائر. نعم. الجزائر سبقت بالانسحاب حتى تتفادى لا. المسرحيه. وأنا مع الدولة الجزائرية عندما انسحبت من السباق لتنظيم، لان كان بعض المعطيات تدل هنا وهناك ان الامر حسم. ماشي. كانوا يقولوا هكذا. المعطيات ليست في هذا الوقت. يعني باش واحد يكون صريح، لما الكثير من الاسماء ومن الاعلاميين، بينهم زميل يزيد واهب، بينهم ايضا حتى حفيظ دراجي، كانوا قالوا منذ اشهر أن الامور حسمت وأن الجزائر لن تنال شرف لأن الامور حسمت في الكواليس. البعض هذاك انذاك غضب وقال علاش ولا لا، وكاين اللي كذبوا حتى على جهيد زفزاف، قالوا له راح نقدروا وحنا لا. ما لازمش واحد لانه اعتقد انه من وزارة الشباب والرياضة وهبط هذاك الوقت غلطنا اصلا في وضع الترشيح، لاننا شفنا المهزلة اللي حدثت لجهيد زفزاف في الكوماكس الاخير في هذاك هو الانتخابات. هذاك هو le signal اللي خلى السلطات العمومية باش تاخذ القرار الانسحاب بعد هذاك الاخفاق اللي داروا جهيد زفزاف في الانتخاب المكتب التنفيذي تاع الكاف. نظن من هنا السلطات العمومية قررت باش تنسحب من قبل ما نعطيه الكلمة من ترشيح نهائيات كاس افريقيا. لعلي بن شيخ ولسمير العماري، نستمع لما قاله للتلفزيون العمومي سيد وليد صادي حول هذا الانسحاب. نعم، نحب نأكد لك أن اليوم أرسلنا رسالة رسميا للكونفدرالية الأفريقية لكرة القدم، نعلن فيها سحب الجزائر من ملف ترشح لتنظيم كأس أفريقيا 2025 و2027. الجزائر انسحبت من 2025 و 2027 لنتفاجأ بالمهزلة في 2027، منحت كأس إفريقيا لكل من أوغندا، كينيا وتنزانيا. أعطينا فقط صورة موتسيبي وهو يحمل شعار منح كأس إفريقيا 2027 لهذا الثلاثي. تصوروا، مع احترامنا لكل هذه البلدان، أوغندا استقبلت الجزائر في الكاميرون في جابوما مؤخرا. C'est bon، الصورة أغنى من كل تعبير. سامي العماري، الكاف أصبحت من مهزلة لأخرى. أوغندا مع الجزائر، مؤخرا لعبنا في الكاميرون في جابوما، لأنه الملعب تاع أوغندا ما عندهمش ملعب وعطاوهم ليس معتمد من طرف الكاف. من طرف الكاف. المشكل وراه. وكينيا كينيا عندهم ملعب واحد فقط، وتنزانيا شفنا عندهم ملعب واحد لعبت فيه اتحاد العاصمة النهائي، وشفنا النهائي في الامطار كيفاش مرت الامور. على كل حال الكاف اصبحت مفضوحه لدرجة كبيره، هذه متفقين عليه سمير، لكن هل تعتقد اننا تاخرنا في الانسحاب حتى بعد مجيء وليد صادي، وربما الاستقبال تاع السيد رئيس الجمهورية هو اللي عجل بتفادي هذه المهزلة هذه والامور اصبحت على هذا النحو؟ مشي تاخرنا في الانسحاب يا رضوان، قرار نحطوا la candidature تاعنا déjà كان من الاول خاطئ. علاش؟ لان ما عرفناش نقراو الوضع. يا رضوان، انت تهضر على الكولسه في la CAF والفساد، ولكن الفساد même حنا في الجزائر كاين الفساد، on n'a pas de leçon à donner ni à la CAF ni حنا بالك اكثر منهم هنا في الجزائر. نهضر على المنظومة الكرويه. الكروية. الكرويه كيفاش كانت، وان شاء الله تتبدل بالقرارات تاع بدليل انه رئيس الجمهورية في الاستقبال تاعو قال له اصلاح شامل لكرة القدم الجزائريه. donc حنا كي كنا على كي شفنا القائمة تاع المرشحين، normalement on n'aurait pas dû déposer la candidature تاعنا. وعلاه؟ 2025 المغرب، الكل يعلم انا متفق. كانوا يقولوا 2027 تاع السنغال، ما السنغال. اسمح لي، 2027 انا نقول لك على الحظوظ الجزائريه، حظوظ المغرب. السنغال جبد روحه parce que كي شاف ثاني بلي concrètement مخدومة وخسر. اولا 2025 المغرب الكل يعلم، c'est pas يعني ماشي secret، الكل يعلم بلي موتسيبي عنده مصالح تجارية واقتصادية في المغرب. استثمارات، عنده استثمارات كبيره. استثمارات، وهذا الكلام لماذا كان يجي يبيع لنا الكلام هنا في الجزائر؟ هذه كان يدير ال politique. هذه هي البصيره، ما كانتش عندنا البصيرة باش نعرفوا باللي الماتش مخدوم à l'avance. هذه وحده، ووسائل الاعلام خرجت كما انت une année ولا une année et demie. قالوا بلي الامور حسمت. حسمت، on n'aurait pas dû se candidater، on n'aurait pas dû candidater. نفس الشيء pour 2027 تنزانيا، الكل يعلم باللي موتسيبي كان حايب يمدها pour une organisation à plusieurs équipes، كان حايب ولمح عليها في donc حنا لا، ولكن بالك الخطا بالك لمح عليها، ولكن الامور كانت غير مفهومه تماما. السيد قال لك ماذا بنا en 2027 نديروها في بلدان اللي لم يسبق لها ان نظمت كاس افريقيا، وجبد اثيوبيا انا ذاك، قال لك اثيوبيا، كينيا، اوغندا. غلط. اثيوبيا دارت في 68. انت رئيس الكاف ما على بالكش ما شكون دار la Coupe d'Afrique وجا لهنايا، يعني باش تشوف باللي حتى انا معك في ما كانتش بصيرة انه هذا الرجل كان يتمسخر بينا صراحه، يجي لهنا البرنوس والزرنه والكادوات. في الاخير السيد هذا موتسيبي كي جا l'aéroport ما يعرفش جهيد زفزاف، قال لهم my friend. ما عرفش اسمه، ما عرفوش. انا فهمتك، ما انا مانيش حايب، انا بكل تواضع في الثقافة تاعي مانيش حايب نركز على واش داروا فينا les adversaires ولا الكاف. انا حابين نركز كيفاش حنا ما عرفناش نقراو الوضع entre guillemets سياسي، ما عرفناش باللي ما جاش وقتنا parce que الامور par rapport à ceux qui ont candidaté يا رضوان. هذا candidaté، هذا الامر الاول. الامر الثاني يا رضوان، لما الناس عندها ثقل في الساحة الاعلامية الجزائرية او الساحة الرياضية الجزائرية تجي لوزارة الشباب والرياضة تقول لها غير ما تروحش في هذه المعركه، والانسان يدير في يقول non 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 non، انا نروح وعندي حظوظ. انا نفكرك باللي الوزير السابق سبقاك هكذا قال باللي الجزائر عندها المنشآت وعندها الحظوظ تاعها وستفوز بهذه المعركه. لا، ولكن صح. ولكن المنشآت عندنا رشيد. إيه، ولا انت كي يقول لك البصيره، bien sûr ماشي غير المنشآت. نشوفوا الملاعب، تقدر تورينا الملاعب. تنزانيا عندها les stades تاع l'Algérie. هذا واش إيه، ولكن دوك يشوفوا تنزانيا، اوغندا. هاد الاشياء لازم ثاني تقرا لها حساب ودير البصيرة باش تعرف يا رضوان، باش رضوان. donc انا الان باش الناس تفهم، نفس الناس اللي كانوا قالوا للوزارة الشباب والرياضة ما تروحوش في هذه المعركة هما نفس الناس الان اللي قالوا انسحب انسحب. وعلاش ça fait une année et demie هاد الناس ما سمعناهمش ودوك سمعناهم؟ est-ce que فهمت رضوان؟ هذا ملعب اوغندا اللي كنا نشوفوا فيه، ونشوفوا الملاعب الجزائرية مقارنة بسيطه. هناك يعني هناك وانا j'espère وانا مع القرار ما نديروش مظاهرات كما هما déjà ان لازم تعرف تظاهرات. تظاهرات. ماليا في la Coupe d'Afrique تورغانيزيها في الجزائر. تقريبا 100 مليون. ما تربح. ما تربح والو. ما تربح. pour باش تربح دراهم لازم دير une Coupe du monde. الناس اللي تربح دراهم دير une Coupe du monde parce que فيها la FIFA، فيها une grande la CAF ما عندهاش بزاف دراهم، ما تعاونكش بزاف. والجزائر عندها ضائقة من الناس، بكل صراحه، عندنا ضائقة ماليه، عندنا d'autres priorités، d'autres priorités. واش نديروا ب coupe؟ واش نديروا ب coupe d'Afrique؟ نعاود نرجع لك، نستمع علي بن شيخ لما قاله رئيس الاتحاد الجزائري لكرة القدم في وهران بعد تأهل المنتخب النسوي حول هذا التنظيم، يأكد بأنه ما فيش حسرة لعدم تنظيم الجزائر لهذه المنافسة والمنافسة القارية. ويأكد علي بن شيخ، يقول: علينا بتنظيف البيت، علينا أن نصلح كرة القدم الجزائرية، هذه هي الأولوية عوض تنظيم هذه المنافسة. كان لازم لي وقت، ولكن الوقت كان ضيق باش نبحث على لما قررت الجزائر تنظيم هذه المنافسة القارية. أنت كنت صرحت وقلت: أنا au lieu نروح ننظم كاس إفريقيا، نقي البيت تاعي هنا على المستوى الداخلي، وأنه الكرة الجزائرية تعود تنهض. هل تعتقد بأنه اليوم فيه عودة لكلامك حسب رأيك؟ والله أنا فرحان لأن نرقد مليح اليوم. علاش؟ خاطرش حنا كي نتكلموا على حاجة ما نتكلموش هكذا، parce que نغيروا اللي على بلادنا، اللي الناس يحبوا يحقرونا، alors que انا كي تكلمت هذا الاخر، واني فرحان بالبزاف اللي l'Algérie s'est retirée لحتى 2027 ولا ابريل 2027. ان شاء الله تقعد هكذايا l'Algérie. On n'a pas besoin d'organiser une Coupe d'Afrique. On a tous les moyens pour organiser une Coupe d'Afrique. الحمد لله، les infrastructures كاين، كلش كاين، و ça a été prouvé، les Jeux méditerranéens واللي هادو اللي درناهم الاخرين. الشان. جازوا في المستوى. من الملاعب يبينوا. ولكن احنا كي كنت نقول انايا ما لازمش نترشحوا، وانت كنت تبيكي فيا وتقول لي وحنا وكيفاه، لك لا، احنا كره ما حاطه يا à plat، تا طوموبيل ال roue تاعها à plat وتحب تمشي بها، يطرطق ال pneu، la jante وكل. Non non، ننظموا روحنا، نوجدوا روحنا، نصفيو المشاكل هادو، وان شاء الله نهار l'Algérie المستوى يطلع في كرة القدم، يطلع كما يلزم الحال، les équipes nationales كاع، ماشي غير même les autres sports، parce que on a tout pour réussir. قلت لك لتما l'Algérie تعرف، دولتنا تعرف وقتاش نورغانيزو. زدت كلمت لك، قلت لك la fédération اللي كانت قبل الوالد صادي، كي راح اللي راح يرشح روحه في في الكاف. في الكوماكس هذه. كوماكس تاع الكاف، نعم. واش قلت لك انا؟ قلت لك هنايا، قلت لك انا واش يروح يدير؟ قلت له يروح يترشح. قلت لك ما يروحش خير، لان هنا البيت راهي النار شعله فيها، انت تروح ليها تسي كاش تجيب الماء من هي باش تطفي النار. انت هنا ما راكمش capables، كيفاش تروح انت ترشح ليه؟ ما ترشحش، ما ترشحش. خلي قيمتنا دائما في المستوى، والحمد لله اللي عندنا رجال في الدولة اللي اختاروا القرارات. هل ما كانش القرار شوية متاخر؟ لا حتى جاء رئيس. Il n'est jamais trop tard، bien sûr، حتى جا رئيس الجزائر. ال président جديد ديرها من قبل الدعوة ما كانتش، y avait pas. انت ما تنجمش bureau fédéral يروح يرشح روحه الكوماكس، وانت هنايا ما تنجمش تدخل سيدي موسى لدارك، ما تنجمش تدخلها صح. يا ابن عمي، انت لدارك ما تنجمش تدخل سيدي موسى، كان ممنوع على الناس. اتحكموا هنا، رجعوا لنا fédération قويه، ديفلوبيو ال football، ومن بعد هذيك l'Algérie تعرف وقتاش ترجع. وين رشحت روحها، الحمد لله جابت وافونسينا في هاد الحوايج هادوما. Donc خليني نروح لبعض الصور، سمير ورشيد. رشيد، ركز معايا شوية قبل ما نجبد لك البطاقة الصفراء. لو نشوفوا هذه الصور، احنا كنا قلنا في هذا البلاطو انه هذه الصور ليست بريئه. ولا تسامح لي رضوان، نقول كلمة ومن بعد خليك، parce que كتبتها هنا باش ما ننساهاش، وقالها سمير، je suis tout à fait d'accord معاه. انت كي تروح تورغانيزي une Coupe d'Afrique، وحنا نعرفوا الجزائر كي تورغانيزي تروح jusqu'au bout باش تجوز الحاجه، donc c'est beaucoup d'argent. 100، تقريبا 100 مليون دولار. وما ديتها c'est juste le titre، c'est politique، c'est sportif، c'est بصح الاموال ما دخلت والو. دخلش. Tout cet argent دركا في ال moment هذا، دركا هنا il faut réfléchir. à ce que d'autres clubs اللي ما عندهمش beaucoup de moyens كيفاش يبنيو les centres d'entraînement، ne serait-ce centre d'entraînement. هل هذوك دراهم نحطوا لهم نعاونوهم parce que c'est développer ال football باش تروح للاحتراف حقيقي. Donc tout cet argent، il faut bien réfléchir وين نحطوه باش خير ما نروحوا نضيعوه في تنظيم. يمشي ب 15 مليار ولا ب 20 مليار مش عارف، واحد يمشي ب 90 ولا 100 مليار. ben c'est pas normal. صح. و le jeu ماشي حاجة كبيره. C'est vrai. نروحوا لبعض الصور سمير، لو تعلقنا عليهم. رشيد، ماكش مركز معنا انا اليوم. انا parce que préparé لك واحد le processus تاع هاد. نشوفوا بك لا. كاين امور لازم نقولوها اليوم. بالمكشوف، نقولوا بالمكشوف كل شيء، ما كاش مشكل. ولكن لما شفنا هاد الصور، انت كنت معنا وسمير كان معنا وعلي كان معنا، اعطينا الصور زيارة مثلا تاع وهران. بعض الصور كانت توحي بانهم يتمسخروا بينا، قال لك جبنا une société allemande. يعني شفيت الصور هذه بحضور الناس هذه اللي كانت انذاك لازم تتحاسب ايضا، secrétaire général la fédération كان يتمسخر بينا. هذا l'Allemand اللي جا ومن بعد دوك نشوفوه في بعض الصور كانه تبحرت له حاجه، والسيد يكتب وهذا يكتب ويكيل، ومن بعد يشوف ال béton، est-ce que ال béton مليح ولا لا لا. والطوالات حاشاكم. ومن بعد دخل المرحاض حاشاكم. يعني انا ذاك اعضاء المكتب الفيدرالي اللي راه معاه خاصة هنا كانوا قادرين يوقفوا المهزلة هذه. السيد يحوس على حاجه، تقول طاحوا له دراهم هنا. شو يطل هنا يا حبابك؟ هذه tribune de presse، يطل يشوف est-ce que صح، واحد يشوف في الكادر، واحد يمس في السيما. شوف يعني هل كان يدير هذه يديرها الان في اوغندا ولا في تنزانيا ولا في كينيا؟ شفناها. شفناها. صح، حنا تكلمنا. يعني حبيت نسقسي سؤال برك. يعني باش non باش في la Tanzanie واش من ستاد شاف؟ ما على باليش. هاد l'Allemand هذا واش؟ شوف شوف. ما عندهمش même pas وين. salle de presse هنا، ال conférence وين ندير conférence de presse رائعة يا اخي في ملعب ميلود هاتفي. شوف شوف، يشوف فيها ويقعد يشوف لا الكرسي مليح ولا لا. لا، راك تمسخر بينا، tu nous cherches la petite bête. يعني هنا كنا قادرين، الدولة الجزائرية هنا قال ايه basta يا حبس، ننسحبوا، ما نترشحوش. ولكن هذا لا، وكاينه حاجة اخرى. هذا الكلام انت قلته في هذا. قلنا في هذا البلاطو. ايوا علاه؟ انا اللي بالك les conseils انا ذاك اتحادية ما عطاتش. كي بدا يديرنا في هذا السينما، s'il y avait une fédération forte بلا ما تروح للسلطه، السلطة عندهم d'autres choses plus importantes que ça. تما si on avait fédération قوية يشوفوا هذا المزاج، قال حبس خويا، انا ما نترشحش في واش كاين وكذا، ما نترشحش وروح الله يسهل عليك. شوف ولا عندك انت كرسي في دارك هذا، روح. هذاك الوقت. يا قبل ما تسالني نقول كلمه، لك الفضل. انا هنا في هذا البلاطو سالني رضوان لما تكلمنا على هذا موتسيبي هذا، وانا قلت لكم على موتسيبي هذا وما نعرفوش، mais انسان ناوي يخمم شويه، كان عندنا شويه. انا قلت لكم c'est un homme d'affaires، il cherche ses intérêts à lui et non ni de l'Algérie ni de X ni Y. وين صايب روحه عنده مصلحه. ما كان يبيعنا في الهضره. وانت تبلع bien sûr. علاش انا قلت لكم هنايا في هذا البلاطو ولا تشفاو، قلت لكم يا ولدي التهاو بال développement du football، دير les équipes، bien sûr، دير les équipes nationales طالعين كيما داروا السينيغال في المستوى، équipe A. ام يجيو من الخارج tant mieux، c'est bien، mais من هنايا لازم ال football يتنظف باش دير فريق، mais يوليو عندنا deux trois équipes nationales. كي تولي انت تلعب les coupes d'Afrique au niveau des clubs déjà. هنا تولي تهضر على les équipes nationales، من بعد les équipes nationales يديو quelques coupes d'Afrique. ما تفرض نفسك في افريقيا. قال لي ايه، قال انا شوف واش راني ندير انا، خاطرش انت بلا بيا انت والو، انت انا راني طلعت لك le niveau في football africain. افريقيا، صح. فهمتي؟ ولاو يقولوا l'Algérie championne d'Afrique، l'Algérie في ال U20 ولا في U هاي ليك l'Algérie. انا ما كاين والو هنايا، والسيد رايح ليه touriste وجا راح touriste ولا touriste. قلنا لا اخي، قلنا لا، كرة القدم ماشي هذه هي. كرة القدم فيها تخطيط، فيها الصراحة، فيها ماشي عيب كي يكون واحد ضعيف، ماهوش عيب يقول اليوم راني ضعيف، فهمني؟ Mais لازم نخدم pour rebondir باش نعاود نولي قوي ونشوف علاش رانا ضعاف. حنا ما كاش غير اللي يجي يخاف يقول كاش كلمه. حنا كاين بزاف اللي يخافوا يقولوا بلي ما لازمش نترشحوا. انا قلت لك بلي ما لازمش نترشحوا. واليوم انا ومن بعد اليوم دوك كاع يقولوا ما لازمش نترشحوا، هاش عليه، الحمد لله. Mais اخي non، si on aime notre pays، on doit dire des choses claires pour l'intérêt du pays. C'est une excellente chose. وصادي ان شاء الله يكمل في هذا الطريق هذايا، لان في هذا الطريق هذايا ان شاء الله ولا كمل هكذا ويكمل ياخذ des décisions، يطبق القوانين باذن الله، après les deux dates اللي سي وجدتهم، ان شاء الله تصفى كاع الامور هنا، parce que الخدمة راهي هنا. l'équipe nationale A ما عندناش حتى مهمة لا مشكل. la seule مهمة اللي عندنا تحط لهم les moyens et c'est tout. فقط. laissez-les travailler tranquillement، mais المهمة هنايا هنايا هنا. هل تعتقد اللي ما حبيناش، ولا انت قلت ما حبيناش نربحوا لاعب. ما حبيناش نربحوا. هما ربحونا لاعب، ما ربحونا لاعب في ال terrain، في les coulisses، في les vestiaires، في les toilettes، حاشاك، ربحونا لاعب partout. و secundo، le plus grave، علي يسمح مليح، la déclaration de موتسيبي. واش قال موتسيبي؟ قال باللي عملنا، on a fait un travail، عملنا مع البلدان candidats باش ينسحبوا من اجل المغرب باش تكون عندها حظ تدي المونديال 2030. كاينه منها هذا الكلام؟ لازم له رد. لازم له رد، صح. ça veut dire قال البلدان التي منسحبة. كانت تنسحب وحنا انسحبنا. انا ça fait 3 jours اللي سمعت هذه la déclaration عليه، aucune déclaration de l'Algérie. et c'est grave، et c'est grave. صدق حنا حب يقول بلي حنا رانا متواطئين. ماشي، انا ماشي متواطئين. انا je pense que c'est bien de respecter la CAF، c'est bien d'avoir de bonnes relations، mais c'est dent pour dent، faut répondre، faut هذه المسالة هذه اللي قالها موتسيبي، موتسيبي. لازم une mise au point تاع رئيس الفيدرالية يقول باللي حنا حتى واحد ما هضر معنا على باش ننسحبوا من اجل لفائدة المغرب آخر. المغرب، المغرب، هو قال المغرب، هو قال المغرب. donc il faut une mise au point، parce que لغة الخشبنه انا ما عادش تاكل. انا pour moi ما عادش تاكل. ماشي على لغة الخشب. même si le fond، je suis tout à fait d'accord باللي انا قبيت نقول لك باللي j'espère que هاد الدراهم اللي كنا حنا نبدلوهم في la coupe d'Afrique يروحوا لل football. ال développement تاع ال football، ال football. ça veut dire ماشي لغة الخشب سامح، ماشي لغة الخشب. انا نهضر على المضمون، على الظروف. هذا ال communiqué وكان جا يعني normal في حاله طبيعيه، mais y a une déclaration claire هنا de موتسابي auquel il fallait répondre. واضح. كي تريبوندي له هكذا، ça veut dire ماكش حايب تدخل. لا، هذه كانت قبل هذه. لا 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 لا، c'était le même jour. لا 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 لا. c'était le même jour. رشيد، سامح. le jour des élections. لا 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 لا، هذه c'est la lettre تاع الانسحاب، كانوا مازال ما داروش انت ايه اسمه. عاود جبد لي باش مانيش حاب نغالبك ولكن. لا لا لا، صح، عندك الحق، عندك. Non mais la déclaration هذه كانت صح، عندك في هذه عندك الحق، mais la déclaration في مولود هدفي. كانت الكلمة بصح نهار هذاك. نهار نهار هضر موتسيبي. est-ce que كان سمع هو بلي موتسيبي؟ دوك ولا ما تسمعش، ما على باليش. ما على باليش. Non mais ما سمعهاش. il faut parfois il faut positiver. احنا موتسيبي قال لما قالش ما يهمناش، على بالنا الجهة اللي راهو يمشي فيها، وقلت لكم انا homme d'affaires يقعد homme d'affaires، ما يطلعش في ال football. ولكن ce qui est important انا ليا هذه c'est important، je قلت سامي، ولكن ce qui est important هذه la réorganisation. احنا رانا football تاعنا محكوم، il a été pris en otage. دركا هنا لازم ينحي هذا الشيء ويعاود. يعني باينة باينة باينه. هذا ما كان ان شاء الله. mais علي لما تكون اتهامات في هذا المستوى من الخطوره. يجب الرد. يجب التوضيح. معليش ما تردش، ولكن توضيح. لاش تقول لا كيف ما تردش؟ لا ترد. لا لا ماني parce que الرد parce que c'est des mensonges، لازم ترد عليهم. لا، mais هو ما قالش l'Algérie، هو قال البلدان المنسحبه. احنا بلدان. قال mais لاش تندير mise au point؟ قال انا حتى واحد ما هضر معايا على. C'est des mensonges et c'est des graves accusations. Bien sûr. Des graves accusations à la source de notre pays qui nécessitent une mise au point. Une mise au point. Soit la Lausche Elimond Infiniest VT Source Braffery Bort C Kekenson Elimond Dosbord. Nos nos Ferkens de Forniran Kentenu Intersoniti de Frasifeiki Covertu Leitibs Disports, Shoyeles Swint Krand Zauyo Betis, Itile Competitions International Zauyo Locals. Nos Kofrons Leidaniels Actualet City Analysis Sportifs, Itifo Berbaus D'interviews Exclusive Zaufak Deflits, D'Entrainors Celebrity Minutes. سرنوت ريشد فوتوفرز دي فيديوز وبديكا وجيكس 6 بليكوانت لايراكلس دي جويتي لتكنيكس دي برفورمانس فيزيك. نوس كوفرونز كوليننت لايفنيمنت سبورتس ميجرز تليفونز كيلي جو اولمبيكس لو كوب دو موندي تي لاي تورنو ميجرز دانز دايفرز سبورتس. السيف ريتشارتشز دي ناليسيز براوفاوندز دي افنيمنت سبورتف سمبورتنت سو يو السيف سو هيتز سويفر دي ميزز او جور كوتايديانس سر لاستاورز دو سبورت. إبونيفو أوفك نوسو جرد هويتي فاتس باورتي دون كميونت سبورتف.